شاء الله الاخوان، شو العنوان؟ عرفتونا فين نمشيو اليوم. غنمشيو نشوفوا الافتتاح، غنمشيو نشوفوا اكبر مول اللي تحل في مدينة الرباط، le mall de Carrousel. شوفوا معايا الفيديو ونكملوا. ولكن الاخوان ما نكذبش عليكم، الا مشيت ولقيتو في هاد العمرية محاولة نصور لكم vlog على le mall de Carrousel. نتمنى نمشي نلقى خاوي، ولكن الاخوان دزت عليه لقيت الناس تبارك الله ستاسيوني الطوموبيلات موجود الخير. ولكن الاخوان لقيتو ثاني هكا ما نصور والو، ولكن غادي نحاول نشارك معكم مقتطفات من المول الجديد ونشوفوا المحلات اللي تحلوا ونكتشفوا ما هو جديد. يلا معايا. العشرين ديالي مستعدين انكم تبداو معايا ال vlog، والناس اللي باقي ما تعرفوش على le mall de Carrousel ومازال ما جاوش ليه غادي تعرفوا عليه في هذا ال vlog، غادي ياخذوا عليه فكرة. وحتى نتوما الاخوان لو بغيتو تجيو يمكن لكم تجيو، ولكن الاخوان قبل ما نبداو غادي ديروا واحد الاشتراك في القناة، les likes، وتعطونا واحد commentaire زوين بحالك اخويا بحالك اختي، تشجعونا وتدعموا القناة. يلا الاخوان غادي نبداو الفيديو ديالنا في le mall de Carrousel، وغادي نتعرفوا وغادي نشوفوا هذا المول اللي يلا تحل، وغادي نديروا في واحد الجولة استطلاعيه غادي نكتشفوا جميع الاخوان. حتى انا يلا تنكتشفوا معكم الدخلة ديالو، باين كبير باين زوين. اجوا الاخوان نشوفوا حتى المحلات اللي تحلوا، اشنو عندهم اشنو كاين، وغادي نديروا واحد الجولة صغيرة يعني غادي نتعرفوا على البلاصة كاملة الاصدقاء. حتى الناس اللي باقي ما جاوش لهذا المول هذا غادي يشوفوا معايا في هذا الفيديو، وحاولت انني نشارك معكم البلايص كامل الاخوان باش تعرفوا عليه كامل. العشرين ديالي يلا غادي نديروا جولة خفيفة، وفي نفس الوقت غادي نعطيكم واحد فكرة بسيطة على شركة امكان وعلى le mall de Carrousel وعلى هذه البلاصة هذه. بالنسبة للاخوان le mall هو هذا، ولكن هاد شركة امكان فيها مجمعات سكنية، فيها فندق فاخر 5 نجوم يلا كيتبنى مازال ما كملش الاخوان. وكاين هاد le mall هذا، هاد le mall de Carrousel كيتعتبر من اكبر les malls اللي كاينين في الرباط، ماشي من اكبر مول اللي كاين في المغرب. كيف كنعرفوا ان le mall يعني Morocco Mall كيتعتبر من اكبر المولات اللي كاين في افريقيا، يعني ما نقدرش نقول لكم شكون اللي كبر وشكون اللي صغير، ولكن كيتعتبر le mall de Carrousel من اكبر les malls اللي كاينين في الرباط. هذه الاخوان تفاهمنا معاها. بالنسبة للاخوان شركة امكان عندها مجمعات سكنية فاخره، راه كيف كتشوفوا معايا الاخوان en face لينا كاين مجمعات واعرين en face البحر، وكاين فندق اوتيل تابع لهم حتى هو يلا كيتبنى ان شاء الله. كنواعدكم نهار غادي يكمل في البني ديالو، نهار غادي تفتح غادي نجيو نديرو فيه فيديو. وكيف كنعرفوا الاخوان ان الامارات ملي كتدخل على شي حاجة كتسرعها كدير شي حاجة واعرة، من ضمن هذا المول هذا. يعني راكم شفتوا معايا تعرفتوا عليه خديتوا فكرة على البلاصة كدايره. ما عليكم الا تجيو تقولوا لي شنو المحلات اللي تحلوا. انا كندور كنتسارى، وفي نفس الوقت الاخوان غادي نوريكم المحلات اللي تحلوا، مطاعم و les cafés اللي كاينين حتى هما غادي نشارك معكم تعرفوا هاد البلاصة هادي. كاينين بزاف المحلات اللي مازال ما تحلوش، ولكن الاخوان ما نكذبش عليكم انا بالنسبة لي المول يعني مني غادي يبغي يتحل خاص يكون جاهز، نهار غادي يتحل جميع المحلات خاصهم يكونوا فاتحين. ولكن هما يلا الاخوان كيديروا الاصلاح، يلا محلات يلا بداو في التجهيزات وهذا. ما علينا الاخوان، انا ما عليا الا نجي ونشارك معكم البلاصة وتعرفوا على le mall de Carrousel كيف عامل. هادشي علاش الاخوان نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا ال vlog. اخوان البلاصة هادي مختصة في البلاصة ديال المطاعم، كاين مطاعم شرقية كاين مطاعم زوينة. انا ما نكذبش عليكم ما تقهويت ما كليت ما حتى شي حاجة. علاش؟ الدنيا تبارك الله ما شاء الله عامرة، ما كاينش شي كرسي انك تجي تلقاه خاوي. قلت نجي نصور لكم vlog تعرفوا على le mall de Carrousel، وبالنسبة للناس اللي باقي ما جاوش هذا المول غادي تعرفوا عليه في هذا الفيديو هذا. ولكن ان شاء الله الاخوان كنوعدكم نخليو ان شاء الله حتى الناس دابا كلهم باغيين يجيو باغيين يتعرفوا على المول باغيين يكتشفوه. قلنا اجي الاخوان غادي نديرو فيديو على البلاصة وتعرفوا عليها ان شاء الله. من بعد غادي نديرو فيديو غادي نمشيو نشوفوا المحلات ديال المحلات ونشوفوا الاثمنه نشوفوا بزاف د الحوايج. ما علينا الاخوان هاد البلاصة هادي عندها واحد ال vue خطيرة، تقول لي فينا هي غادي نوريها لكم. ومتاكد الاخوان ملي غادي تجيو le mall de Carrousel غادي تبغوا تصوروا فيها. علاش؟ حيت كتطلع على واحد الاطلاله واعرة بزاف، حتى انا عجبتني قلت ضروري خصني نشارك معكم. باش الا جيتوا للمول خاصكم تجيو للبلاصه هذه، واخا انها مازال مسدودة يعني سادينها يمكن لكم تدخلوا تصوروا تاخذوا تصويرات نقول معكم حتى شي واحد. اخوان والاخوات شركة امكان هذه. Le mall de Carrousel هو هذا. الامارات العربية المتحدة مني كتجي للرباط كتجي هذا الانجاز الرائع. هذا المول هذا كيف جاكم؟ عطينا الراي ديالكم على البلاصة كيفاش جاتكم، واش كتستحق انكم تجيو ليها او لا لا. La famille ديالي، قبل ما نختم معكم ال vlog غادي نوريكم الاطلاله اللي دوينا عليها، غتشوفوها معايا. عاد غادي نحبس الخوت الهضرة ونخليكم تكملوا الفيديو وتعرفوا عليه. ولكن الاخوان كنتسنى التشجيعات ديالكم، كنتسنى الدعم ديالكم، les likes، les commentaires والاشتراك في القناة باش دائما توصلوا بالجديد. المنظر الرائع والجميل اللي كيستحق انكم تجيو ليه هو هذا. خديت فيه تصويرات واعرين عجبوني الاخوان. حط لكم شي حاجة، اجي غادي نحط لكم واحد التصويره في هذا الفيديو هذا تشوفوه معايا وتعرفوا. هادو هما الاقامات الاخوان، المجمعات السكنية اللي قلت لكم من افخم ومن اكبر المشاريع اللي داروا في الرباط. بالنسبة للاثمنه ديالهم، يعني الاثمنه ديالهم غالية، من كيتعتبروا من افخم les résidences اللي كاينين في الرباط. شوفوا معايا غير المنظر ديالهم، جاو كيطلعوا على المول، جاو كيطلعوا على la corniche، كيطلعوا على البحر. بالنسبة لهم واعرين الاخوان. يلا الاخوان تهلاو ليا في راسكم، غادي نخليكم تستمتعوا في الفيديو وتكملوا حتى الاخير، وغادي نحبس انا الهضرة ونخليكم على الفيديو. شوف.